سلام. قبل ما نبتدي ريفيو 2 فيديو 2 of lecture 4 بدنا نحكي شوية ريفيو of فيديو 1. تذكر انه restriction endonucleases isolated from bacteria في ال70s. في البكتيريا they act as defense، بيقطعوا الدي ان اي تبع البكتيريوفاجز. يسمى ب 3 letters derived from genus species of the bacteria isolated from plus the strain plus Roman number indicating the order of discovery. هم enzymes that cleave أو cut double-stranded DNA at specific sites اسمهم restriction sites اللي بيكونوا within specific recognition sequence. تذكر في عندك restriction site وفي عندك recognition sequence. Now we start video 2 of lecture 4 اللي هي الخاصية الأخيرة بالنسبة لل restriction endonucleases. Restriction endonucleases produce fragments with either sticky ends or blunt ends. ايش بنعني في ذلك؟ انهم لما بيقطعوا الدي ان اي في هناك نوعين من الاطراف اللي تنتج عن هذا التقطيع. إذا بتطلع على الصورة بليز، في عندك اللي هي على اليمين مثلا انزيم ايكو ار 5 بيجي على الريكوجنيشن سيكونس اللي هي التحتاني، الستراند التحتاني سي تي اي تي اي جي. عادة هذا الانزيم سبيسيفيكلي يقطع هاي السيكونس في الوسط تماما بين الاي ان تي. فلما الفراجمنتس الناتجة بتكون أطرافها على مستوى واحد بسموها blunt ends. تطلع على الشمال في حالة الإيكو R1 الريكوجنيشن سيكونس هي CTTAAG، وهو يقطع الريكوجنيشن سيكونس between ال A and G، مش في الوسط، rather على الطرف بعيد عن السنتر ب 2 نيوكليوتيدز. فالأطراف القطعة اللي ناتجة بيكون إلها أطراف، إلها أذناب بسموها. فهذا النوع من القطع بيقولوا عندها أطراف تسمى sticky ends أو cohesive ends، بيكون إلها زي ما أنتم شايفين أذيال اللي أنا معلمتها بالأحمر. This is a repeat slide اللي عنا بدنا نبين الفرق بين الستيكي اندز والبلانت اندز. لاحظ انه الايكو ار 1 الريكوجنيشن سيكونس هي جي اي اي تي تي سي، يقطع بين على الاطراف بين الجي والاي، فبتكون النتيجه ستيكي اندز مثل الازرق الفوقاني. تحتاني الاصفر اللي هو اسمه 1 يقطع بالوسط تماما من الجي جي سي سي سي، وبالتالي ينتج بلانت ends. بدك تتذكر نقطة انه most restriction enzymes produce sticky ends، يعني بتعمل اطراف الها مثل الزوائد مثل الاذناب اللي بيسموها sticky ends معظم ال restriction endonucleases. More examples of blunt versus sticky ends. لاحظ انه البي اس تي 1 مثلا بيقطع مش بالوسط، فبالتالي بيعمل sticky ends. ايكو ار 5 بالوسط، فبالتالي بيعمل blunt ends. اللي هي 3 الثالث بيقطع كمان بالوسط بيعمل blunt ends. النوت 1 بيقطع على مش بالوسط ولكن على الطرف تقريبا، وبالتالي بيعمل sticky ends. التول الثاني من أدوات المولكيولر بيولوجي المهمة هي الدي ان اي لايجيز. الأول حكينا عن الاندو نيوكلييزز، اوكي، ريستريكشن اندو نيوكلييزز اللي هي المقص الجزيئي. هنا اللي بيلزق الجزيئي بسموه دي ان اي لايجيز، اللي هو enzyme used for joining the cut strands of DNA together. بس مش specifically أي قطعتين بقدر يلزقهم. يعني لما نقول يلزقهم بيعمل covalent bond، بيعمل phosphodiester bond between
ال 3 كربون او اتش مع الفوسفورس على ال 5 كربون. فبقدر يلزق اي تنتين irrespective of the source. يعني لو جبت دي ان ايه من ماوس مع دي ان ايه من حية، بقدر انه يلزقهم ويعمل فوسفوداي استر بوند مع سوا. الدي ان اي لايجيز بفرجيك ايش البوند اللي بيعملها. بيعمل بين الكربون نمبر 3 الاو اتش مع الفوسفيت على الكربون من قطعة، مع الفوسفيت اللي على الكربون نمبر 5 من قطعة ثانية. بيقدر يعمل النيو فوسفوداي ايستر بوند. اتذكر انه بيعمل هاي البوند بتوين الباك بون اللي هم جوانب السلم تبع الدبل دي ان اي هيليكس، وليس الهيدروجين بوند اللي هم الدرجات تبعون السلم بتوين النيتروجين بيسز. هلا استخدام الريستريكشن انزيمز مع اللايجيز بالجينيتيك انجينيرينج، او ما يسمى او في الفرع منها اللي بيسمى ريكومبيننت دي ان اي. من اسمها ريكومباين يعني احنا بنجمع دي ان اي from two different sources، فبسموها recombinant DNA technology. كيف بنقدر نعمل هيك؟ انه لو اخذنا قطعة من دي ان اي من سورس مثلا بلانت، وبنقطعه ب ايكو ار 1، وبناخد قطعة تانية من بكتيريا وبنقطعها بإيكو ار 1، بصير عنا اللي هم الانتس كومبلمنتري لأنهم مقطوعين بذا سيم انزيم. لاحظ هنا مثلا في عنا الأورجانيزم اللي لونه أزرق قطعناه بإيكو ار 1، ففي عنا 1 انت بتكون هي تي اي اي اللي هو التيل. الثاني الأحمر بنقطعه كمان بالإيكو ار 1، بصير في عنا واحدة من القطع بتكون الأنس تبعها تي تي اي اي اللي هي كومبلمنتري للقطعة الثانية من اورجانيزم الازرق. فاذا لزقناهم بالدي ان اي لايجيز بيطلع عنا دي ان اي موليكيول هو بسموه ريكومبيننت دي ان اي، لانه جزء منه من الاحمر وجزء منه من الازرق. هاي الصورة بتبين لك في عنا قطعة من الدي ان اي فيها ريكوجنيشن سيكونس للايكو ار 1، فبيجي اذا اجى عنا الايكو ار 1 على هاي الريكوجنيشن فبيقطعها بين الاي ان جي. لاحظ اتذكر بالستيكي انس بيطلع عنا تيلز اللي هم كومبلمنتري. فاحنا هدولي نقدر بسهولة ان نرجع نلزق اي تو انتس مقطوعين بالايكو ار 1 اللي هم ستيكي انتس، ممكن انه تلزيقهم باللايجيز. لما نلزقهم باللايجيز هم بيرجعوا يلزق بين الاي ان جي بليز وليس. لكن ايش بتساعد الستيكي اند؟ بتكون الرابط اقوى لانه بيكون في عنا هيدروجين بوندينج بتوين النيتروجين بيسز. فبصير عندك يعني فوق الفوسفوداي ايستر بوند تبع اللايجيز في عندك هيدروجين بوندينج اللي بتساعد على التلزيق كمان، اللي موجوده بين النيتروجين بيسز بين التي والاي والتي والاي وال اتسترا. فبنتج عنا اذا اخذنا قطعتين مقطوعين بذا سيم انزيم فممكن ان نطلع recombinant DNA. This is somehow a repeat slide of اللي حكينا. عندك molecule DNA اللي هو A ومولكيول DNA B قطعناهم ب the same restriction enzyme اللي هو BAM1. وكيف بنقدر نلزقهم باللايجيز بالفوسفوداي ايستر بوند، هم لحالهم بعدين بيعملوا الهيدروجين بوندينج بين التيلز تبعون الستيكي اند. ستيكي اندز قلنا are more useful في recombinant DNA لانه بصير عندك pairing بين النيتروجين بوندز بالهيدروجين بوندز اللي بيساعدوا الفوسفوداي ايستر بوند اللي بيلزقها بواسطة اللايجيز. فالستيكي اندز are more useful for recombinant DNA work. ممكن انه يلزق البلانت اند اللايجيز ولكنه اصعب، بدك مدة طويلة.
This is a repeat slide of recombinant DNA. إنه بتقدر تقطع أي DNA from two organisms and join them with DNA ligase. لاحظ إنه وين ال DNA ligase بيشتغل، والمولكيول الناتج بيسموه recombinant DNA لأنه يجمع بين two organisms. This is a review about restriction enzymes. ايش هم الاندونيوكلييسز، ايش الريستريكشن سايت، ايش الريستريكشن فراجمنتس، ايش الدي ان اي لايجيز، وببين لك الصورة مرة تانية كيف ممكن ان نلزق قطعة دي ان اي مع دي ان اي من سورس اخر. Please go over this slide. هلا هاي حزيرة بتشوف في الفوق في عندك قطعة دي ان ايه هي حمراء وإلها ستيكي اند اللي هو تي تي اي اي. فأي أي من القطع السوداء ممكن إنه يركب عليها، لازم يكون complementary. أوكي، يعني القطعة اللي بتركب عليها هي AATT. اوكي، وبالتالي معنى انه اذا بدك if you want to join two DNA molecules لازم يكونوا مقطوع الانس تبعون sticky ends of the same restriction enzyme.